السلام عليكم. هذا قلوب الثاني، وهاي قلوبات قمت ألمها منها وأسويهن ليحترق عندي. أكو ناس تذبه أجيبه ولحمه. شفتوا سويت له؟ هذا مو نفس ذاك، هذا يختلف. هذا أكو ما يبين، تشوف سواد شوية بالصفار، شوية يصير وتلحمه بهاي الطريقة يرجع يشتغل. وراح أشوفكم شلون. بس لحمت هذا سعره ب5000 دينار دي يدبوه. هسه راح اشغله وشوفه شلون. بس لحمت بيه هاي رجع يشتغل. مجرد هذا اللي لحمته ما اشتغل. يذبوه حرامات، تلقى ببطنه سواد قليل ما يبين، كلش قليل. شوفه يختلف عليهم. هو هذا توقع بالكاوية، كاوية حارة، كاوية حارة شوية هي تسوي له هو يوقع تلحمه. وهاي ليه تروح تشتري؟ واني بالخدمة تدلل.